مبدئيا فيديو اليوم عن خلع حجاب يصير جمالي، خلع الحجاب وصل لعند الصره، والله ما يقدر فيكم ابو عصام ليبطل شغلة كبير الحارة ويشتغل عوايني عند الفرنساوي. سنة 2025 صارت دخلت الشرف تحرر وحريه. ليليان اخت لالا ولين خلعت الحجاب، هي قسمة عمرها نص بنص، نص مع الحجاب ونص بدون حجاب. يعني المخلوق عم تنكه. لا انا حكيني خاص وبمسح الفيديو وبعمل فيديو عن اخوه. يا رخيص بعتني مش هم. لا انا حكيني خاص بمسح القناة كله بدفره. شلون؟ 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 يا رخيص انا رخيص بمسح الفيديو. لو بمسح القناة هوية ما تبعت لي. يعني الشغلة تنازلات، ابى بمسح القناة وبمسح الفيس وبمسح التيك توك، يلا بمسح الواتساب انا. يعني بمسح الحارة، الشغلة صارت بالمسح، مين مسح اكثر؟ انا بدي امسح الحارة، وبدي امسح تواليتات المدرسة، وبدي امسح الباحة، وبدي امسح ارض الدار، وبدي امسح الحارة. شو ضل دخلت بمسحها. صارت هيك الشغلة خالص خالص. انت يا اخوي انت صرت انت بلش بالرخصنه، لو انت بلش بالرخصنه. هي يوم القيامة توقع حاله الحرق قداحه، لانه هي ضلت لابسه الحجاب 30 سنة. والله غير يوم القيامة الملائكة تستلذ بحرقك، غير قبلها بكره يشمت فيك. انت اخوي تكون حدا يعني تشمت فيها، انت بتعمل لك شمتة. خلينا نحكي بجدية اخوي شوي بس شوي. انتوا بتابعوكم ملايين الناس، اذا ثلاث بنات اخذوا بكلامك وشالوا الحجاب رح تكتب الاثم تبعهم ليوم القيامة. قعدت تجلطي اهاليهم، لانه بالبرد خوي بدون حجاب عم تفرد شعرها بدون حجاب بتموت من البرد. انا شوف انه نحن يعني هي شاغل بالك، ما شاغل ما شاغل بالك شالت الحجاب، انت ما شاغل بالك البرد. برد برد. انت لازم تكوني قدوة مثال للاطفال اللي بيتابعوك الصغار، بس ما تكوني مثال شر. درجة الحرارة صار ب4 سنة درجة بصير بدنا مانع تجمد. لك انت ما عرفتي تشلح الحجاب الا بالشتوية. انا مثال واحد من هون، بحط الجمدانه والطاقيه وبحط اللفحه وعيوني بس عيوني ببينة، وعيوني وقت بتبيني ببرد وبلبس مبيرات، وانا ماني رمز من رموز الرجولة الا البس حجاب، بس انا رمز بعدي. لا انت من بعدي. حجر ورقة وقص. حجر ورقة وقص. مع بعض ما في حدا احلى بالحجاب. كيف بدي صراحة انه مو بس بالحجاب، في كثير شغلات ما تشلحها بتطلع حلوة. هون انتهى الفيديو. عجب الفيديو؟ حطوا like واشتركوا بالقناة. استنوا فيديو جديد. والسلام عليكم. هاي سيلفي ولا انا خلفي. ازعل.